انتم الاخوان كيف ما كتشوفوا يمكن ما عمرها تلبسات. شو القاع ديالها كيفاش داير. نقول لكم الثمن ديال هاد السلعة هادي غادي تخلعوا. ها هو الصبيبات ديال الدان عاوتاني بلا. شو الاخوان، ها صباط طويل ديرو في جيبك وسير في حالاتك. ها انت شي علاش بغيت ندير لكم هذا الثمن هذا، حيت بزاف ديال الناس كيقول لك راه كتغلي والثمن غالي وكذا. انا واخا كنشري بالغلا غنبيع لكم بالرخاء. هاد المرة هادي غنبيع بالرخاء. هذا هو اللي كيشري بالغلا ويبيع بالرخاء. الاخوان السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ورجعنا لكم فيديو جديد وسلعه جديدة. سمحوا لينا على هذا ال retard، هذه مده هذه ما حطينا لكم شي فيديو في هذه الصفحة، ولكن كلشي عنده ظروف وعندنا اسباب، داكشي علاش ما حطيناش. راكم عارفين كنجريو باش نجيبوا لكم سليعه. ورجعنا لكم اليوم فيديو جديد، فيديو مفرقع غتشوفوا فيه الاخر ديال الاثمنه، شي حاجة الهربه. دائما كتقولوا لي قلنا الاثمنه قلنا الاثمنه. اليوم ان شاء الله باذن الله نحاول ما امكن نقول لكم الاثمنه ديال كل شيء، وبقاو على الفيديو ونتعرفوا جميع على شنو كاين في هاد السلعة ديال اليوم. وقبل ما نبداو هبطوا ديروا j'aime و commentaire وبارطاجيو الفيديو maximum مع صحابكم. ولا كنتي اول مرة كتشوف الفيديو ديالنا ما تنساش دير متابعه للصفحه باش توصل دائما بالجديد. ونبداو على بركة الله. كما قلت لكم الاخوان اليوم غادي نشوفوا الاخر في الاثمنه والاخر في السلعة. كاينه هاد البركة هذه ديال الصباط والسبرديله مخلطه، المليح ديال السلعة، ال top ديال السلعة. كيف ما كتشوفوا الاخوان، ها انتم نبداو على بركة الله باول pièce. ها انتم المليح ديال السلعة، ما كاينش الضرب ولا الجرح ولا النقا ديال الجديد. ها انتم الاخوان ها ال pièce، ها انتم كيف ما كتشوفوا جديد نقية بزاف. بالنسبة للسبرديله ها انتم الاخوان كلشي ال pièce هنايا غير نقا، ها ما كاينش فيها الضرب ولا شي حاجة، كلشي ال pièce نقي. هذه نسائية، هذه بالنسبة لل sport وداك الشيء واعرة. كاين صبيبطات بحال هذا صباط sécurité راه باين، كاين بحال هادو ديال سميتو النمرة تقريبا فيها يمكن 38. مازال كاين الخير، كاين بحال هادو ديال الدانا الاخوان، ومازال كاين top ديال السلعة. شو هاد ال pièce هادي كي مازال دايرة، شوف جديدة جديدة. ها ال pièce جديد. انا نقول لكم دابا الاثمنه ديال هاد السلعة هادي، بقاو باش تشوفوا بعدا السلعة شنو فيها ونقول لكم كلشي الاثمنه ديالهم كلهم. هانتوما ال pièce هادي فيها يمكن 44 ولا 43، الناس اللي رجليها كبيرة. انا ها ال pièce. ندوزو عاوتاني نشوفوا السبرديله والصباط. ها ال pièce، هانا شوف ال pièce كيفاش دايرة واعرة، فيها 39. هادي الفرده الاخرى، هانتوما شوف الصباط الجلد كيفاش دايرة الاخوان، صباط ناضي ديال الجلد. هانا شوف السبرديله، شو السبرديله تبارك الله كي دايرة السبرديله، يا سلام داكشي واعر. ها ال pièce كلها هاد السلعة هادي اللي هنايا كلها هكا. شو الصباط كيفاش داير، صباط ديال الجلد حقيقي. هانا ها الصباط، هانا ها الصباط، هادشي كامل هدان. انا عاوتاني الناس اللي كتبغي السخونيه في هاد البرد هذا، شو الصباط كي داير من الداخل مصوف. هانا المليح، هانا عاوتاني ها الجلد، يعني السلعة كلها بحال هكا. ها الصبيبطات، ها الجديد، ها السبرديله جديدة. هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا يمكن ما عمرها تلبسات. شو القاع ديالها كيفاش داير. نقول لكم الثمن ديال هاد السلعة هادي غادي تخلعوا. بالنسبة لل godasses، ها هي كاينه حبه وحده اللي كاينه في ال godasses، هي هادي. ما عرفتش النميره تقريبا شحال فيها، هادي فيها 38 هادي الاخوان. هانا ها السبرديله، شو السبرديله sport كي دايرة، شو جديد ما كاينش فيها خبشه لا نبشه لا. هانا الاخوان ها الصبيبيط، بالنسبة للناس اللي كيلبسوا نماري صغار شوية ديك 38 39. ها الصباط شنو اخر، هانا ها البالغينه، شو البالغين كي دايرة مازال جديدة الاخوان، شو مازال new 37 فيها. ها السبرديله، هاي المهم مخلطين. ها انتم الاخوان شو la pièce كي دايرة في الحميمر واعرة، هذه مازال جديدة فيها 38. دان ها هو المكاسه كاينه حتى هي. ها الناس اللي كتلبس المكاسه نقا، ها المكاسه شحال فيها هذه، غالبا غتكون فيها 42، هذه فيها 42 الاخوان كيف ما كتشوفوا. نزيد نوريكم ها ال Converse، ها شو ال pièce كي داير جديد جديد. انا نوريكم مكاسات عاوتاني داكشي ناضي. شو المكاسه ديال الدان كي دايرة مازال جديدة الاخوان كيف ما كتشوفوا، نقية بزاف، ما كاينش هاد السلعة هادي معزولة بالحبه، ما فيهاش شي pièce اللي فيها شي ضربه ولا فيها شي حاجة. انا عاوتاني les bottes ديال الشتا، ها شو la marque ديالو كي داير، بلا ما نذكروا الاسماء ديال les marques راكم عارفين علاش. فيه 39 38. هذا الصباط الاخوان ديال الجلد، شو الصباط كي داير جديد. شوف الصباط كيفاش داير داكشي، يا سلام. مازال سلعه، مازال الخير. ها نتوما جبت لكم من التحت، ماشي غير التوجيه. ها هو الصبيبات ديال الدان عاوتاني plat. شوف الاخوان، ها صباط طويل ديرو في جيبك وسير في حالاتك. ها انت المليح المليح، ها la marque ديالو. مازال كاين الخير. ها انا عاوتاني ها السبرديله نسائية sport. ها انتم الاخوان المليح، خصها غير السيور هادو في الكحل ولا في الاحمر. كما وريتكم كاينه. ها انتم الاخوان ال Air Force فيها يمكن 42، هادي فيها 42 الاخوان. مازال كاين ما يتشاف. ها ال pièces، ها انتم السلعة راه كاملة هكا، راه ماشي توجيهه فيها الفوق ولا من التحت من الفوق. ها انا عاوتاني شو ال pièce كي دايره، هادي نسائية واعره. شو هادي عاوتاني، شو pièce اللي ولا كيتلبس دابا اخر ما كاين. انا الاخوان المليح، وهاد الثمن اللي غنقول لكم ديال هاد السلعة هادي راه الصدمه. ماشي علاش بغيت ندير لكم هاد الثمن هذا، حيت بزاف ديال الناس كيقول لك راه كتغلي والثمن غالي وكذا. انا واخا كنشري بالغلا غنبيع لكم بالرخاء. هاد المرة هادي غنبيع بالرخاء. هذا هو اللي كيشري بالغلا ويبيع بالرخاء. هانتوما ال bottes ديال 150 درهم الاخوان. ها بالنسبة للناس اللي كيلبسوها bottes ديال 150 درهم، هانتوما تسمعوا الثمن ديالها. ها شو الصبيبات كي داير، ها صباط مازال نقي. هانتوما الاخوان، ها داكشي كلشي pièce على pièce المليح. هانتوما ها الرايبوك شو كي داير، pièce حقيقيه. نزيد نوريكم باش منين نقول لكم الثمن. شو ال pièce عاوتاني sport كي دايرة، شوف pièce ناضيه. شحال فيها ديال الاخوان؟ 43، pièce اللي واعره. بالنسبة لهاد السلعة الاخوان اللي كتشوفوا عندنا في هاد البلاصة هادي كاينه 80 حبه، 80 حبه كيف ما كتشوفوا هنايا، معزولة حبه على اختها، مخلطه فيها شي حبات ديال العيالات ولكن الاغلبية ديال الرجال. شو الصبيبات كي داير، خفيف خفيف بزاف. كيف ما قلت لكم الاخوان كاين هنايا عندنا 80 حبه معزولة حبه على اختها. يعني بياسات كلهم نقيين، ما فيهم لا ضرب لا والو. الاغلبية هنايا صبيبطات الرجال وسبرديلات. ها انتم كيف ما كتشوفوا السبرديله. شوف الصباط اخوتي كي داير، شوف الجلد، شوف la marque ديالو كي دايرة. شوف الصباط كي مازال جديد. هادشي راه ما مسيري ما ممسوح ما والو، السلعة كيف ما جات كيف ما محطوطه، ما سيريتها ما مسحتها ما حتى شي حاجه. هذا دابا لو كان يتسيرج كيفاش غادي يولي يبان؟ غيولي يبان جديد قرطه. ما عليناش، ماشي مشكل. ها هو الحميمر ديالو. شو عاوتاني هذا، شوف الفصاله كي دايرة. هذا لبسو في الشتا وما تخافش، سير بيه، دخل بيه في وسط الماء وما تخافش منه يدخل لك الماء ولا شي حاجة والسخونيه. كيف ما قلت لكم الاخوان دابا ان شاء الله باذن الله غادي نصدمكم في الثمن. كاينه هنا 80 حبه، 80 حبه هذه غتمشي كاملة على قاعها، حبه على حبه. شحال نقول لكم في الثمن الحبه؟ نقول لكم 100 درهم، بزاف عليكم. عرفتي شنو؟ كاينه 80 حبه، اللي بغى هاد السلعة هادي 80 درهم، شي على شي، 80 درهم الحبه، شي على شي. ولكن راك غدي 80 حبه كلها، ما يجيش شي واحد يقول لي لا نعزل منك ولا هذاك الشيء، غنوليو في ثمن اخر. كيف ما شفتوا الاخوان كاين هاد 80 حبه ومازال غتسمعوا الثمن قل من هاد الشيء بزاف. ها السلعة مازال، ها الخير مازال. انا غنقول لكم شي اثمنه عاوتاني الخيال العلمي. غنردوا هذه البلاصة وندوزو نوريكم شنو مازال اخر. ورجعنا لكم الاخوان عاوتاني باش نوريكم عاوتاني الجزء الثاني، داكشي الخلعة كيف ما قلت لكم في الاثمنه غادي تشوفوها اليوم. بلاتي بعدا نوريكم هادو ديال الصغار. هانتوما الاخوان شو البياسات الصغورين كي دايرين. هانتوما pièce جديده، شو كي دايرين، بياسات واعرين. هانا شو هادي عاوتاني كونفيرسا واعرة صغيرة. المهم ما عليناش، نحاول ما امكن نوريكم هاد البياسات الصغار باش ندوزو نوريكم بياسات اللي كبارين. شو هادي عاوتاني كي دايرة، مازال جديده. كاين بياسات هانتوما الاخوان، سبيبطات سبرديلات. هاد الصغار هادو ما حاسبهمش، كاين يمكن شي 20 حبه ولا 19 حبه. ما عليناش، ندوزوهم هنايا باش نوريكم ال pièce الكبير. كيف ما قلت لكم الاخوان دابا غادي نتعرفوا على هاد السلعة هادي. هادي الاخوان ماشي سلعه ناقصه ولا سلعه يعني عيانه ولا كذا، هادي بياسات حتى هي فيها زويونه، سلعه دريويشه ديال الدرويش، ديال التسقاط ديال السوق. هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا فيها حتى هي سبيبطات واعرين. ها هي سبرديله مازال جديده، سبرديله نسائية. هانتوما الاخوان هادي ديال حتى هي نسائية. ها الصباط الرجال، ها هو، ها الصبيبطات. هانتوما ها الصباط شو كي مازال داير، صباط واعر. ها الصباط ديال الجلد، ها شو البياسه كي دايرة مازال جديده. هانتوما الاخوان شو الصبيبط كي داير بالسلسلة ديال دابا، هذا ديال هذا. شو الكونفيرسا كي مازال جديده. هانتوما الاخوان فيها 40. شنو اخر؟ ها انت مازال كاين ما يتشاف. هذا صبيبيط نسائي، شو كي داير واعر. هادي سبرديله، ها هي pièce جديد، حتى هادي راه فيها pièce نقي بزاف. ها غير هو حاولت ما امكن نعزل الاغلبية اللي هي دريه ديال الرجال والماري كبارين، الماري اللي لباسين. هانتوما هادي نسائية ديال الدان في الكحل، مازال جديده، ما فيها لا ضربه لا والو، حتى هي درناها مع هاد السلعة هادي. هذا صباط ديال الدان الاخوان، شو كي داير ناضي. هذا صباط جلد، ها هو ال Converse على الالوان والاشكال. ها ال Converse عاوتاني كي داير. شو هاد ال bottillon هذا بال talon ديال الجلد نسائي مازال جديد. يعني كاين هنا سليعه، هانتوما ها بياسات من دوك الجدادين. هانا السلعة ماشي معزوله، يعني محيدين منها، حنا حيدنا منها بياسات اللي ضاويين وصافي، اما هي كلها راها ضاويه. ها ال pièces هي هادو الماري شوية فيهم صغار فيهم. هانا ها البالغينه مازال جديده، مجموعين بعضياتهم. ها ال pièces، ها الصبابيط كي مازال داير. شو صباط جديد، يعني تا هاد السلعة ما محكوراش، راه ماشي سي السلعة اللي محكوره ميته كاع ميؤوس منها، فيها بياسات. هانتوما الاخوان، يعني حنا حاولنا ما امكن نعزلو بياسات اللي نقيين بزاف، وهادو خلاص راه مخلطين ديال العيالات ديال الرجال، فيهم شوية ديال الدراري الصغار. هانتوما شوف بياسه مازال جديده. بالنسبة لهادي الاخوان غنقول لكم حتى هي الثمن ديالها، والثمن الصراحة اللي غنقول لكم راه غيصدمكم. شوف البياسه كي دايرة مازال قرطه. ها انت ها ال pièce، ها شوف بياسه كي دايرة. هادي راه خصها دوز ليها صراحه، ماشي مشكل، ما عندناش مشكل. ها البياسه الاخرى حتى هي كي دايرة. بالنسبة للثمن ديال هادي الاخوان، الثمن اللي غادي يصدم الجميع، ويعني الا مشيت قلت لكم غير السيور ديال البياسه مع الفراشة ديالها راه يمكن اكثر من هاد الثمن هادي. هنا شحال قلنا لكم؟ قلنا لكم هنايا 80 درهم شي على شي. هنا الاخوان غتبقى لكم هاد السلعة هادي ب 40 درهم شي على شي، 40 درهم للحبه، كيف ما بغات تكون 40 درهم للحبه. هانتوما الاخوان réclame 40 درهم للحبه. غير هو واحد القضية باش الانسان ما يمشيش غلط. بالنسبة للثمن اللي قلت لكم الاخوان راه ديال الجمله، ديال اللي غيدي كلشي. بالنسبة للتسقاط راه هضره اخرى. هاد الثمن اللي قلت لكم ديال 80 درهم في 40 درهم راه ديال الجمله. ونزيدكم واحد القضيه، واحد المفاجاة اللي واعرة. هاد ال pièce الصغير هذا اللي شفتوه هنايا واحد 20 حبه ولا شحال، ها انتم شوفوا البياسات الصغار كيفاش دايرين. راه اللي دا هاد السلعة هادي عنده هادو cadeau ما محسوبينش. هاد الصغار ما غاديش نحسبهم له، غنعطيهم له cadeau من عندي. يلا بالي قبل ما يسالي. وكيف ما قلت لكم الاخوان راه اللي جا الاول عندي واللي تفاهمت مع الاول والله يسهل عليه هو اللي غيدي هاد السلعة هادي. وتحياتي للجميع وشكرا لكم على المشاهده، وتحياتي للناس اللي كيكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر. كان معكم خوكم كريم، نشوفوا في فيديو جديد ان شاء الله.